السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هذا هو الموديل اللي غنديرو اليوم البنات. راني درتو المرة الاولى كما كتشوفوا، خرج لي التصوير ما زوينش، ما باين، ما واضحش. عاودته مرة اخرى. المهم في الاول شوية، ولكن بعد دقيقة وشوية غادي يكون واضح. وصبروا معايا في ديك الاول، هادشي اللي عطا الله. عييت نحاول، بما انني قلت لكم رحلت، donc راني باقا ما لقيتش البلاصة اللي غادي يجيني فيها التصوير واضح. كما انتم تبعوا معايا الخطوات، الموديل ما صعيبش بزاف. بالنسبة اللي كيعرف راه غيجي ساهل، ولا عاد تتعلم المهم تبعي. المهم هي عقلي على الخيوط اللي كتهزي. انا كنهز 3 على 3، انت على حسب توبك. هانتوما دابا انا طالعه غادا، كنطلع ب3 ونمشي ب3 على اليسار. هانتوما دابا هاد الغرزه هادي غادي نرجع فيها. عقلو، كندير 3 ديال الشرطات كيجيوني ها carreau. انا كنحسب بالكاروات، جوج، ثلاثة تقريبا. درتي غيجيك بحال اللي 3 د ال carreau. كنرجع في هادي وكنمشي عاوتاني على اليسار هكا، غادي نهبط بنفس الطريقه. غير تبعوا بشوية وغادي تفهموا، ما صعيبش بزاف. فاش نكون راجعه هو اللي فيه شوية ديال الخدمه، ولكن بسيط، ان شاء الله يجيكم بسيط. عاوتاني هاد البليصه هادي غادي نمشي ونرجع فيها. المهم هادو اللي لاصقين في السلسلة وفي هذا الخط كنمشي ونرجع فيهم، الاخرين كنمشي عادي. وغادي نمشي بهذه الطريقة حتى الاخر ديال. دابا انا غادي ندير هذا على شكل carreau. ها حنايا هنايا دابا وضح شوية الصورة على سلامتها. ها نتوما لاحظوا مزيان، كندير 3 ونطلع ديما هذاك الخط اللي نازل لتحت والفوق كنعاود نرجع فيه. هادو كنمشيو صافي. دابا انا دوزت الخدمة تاعت الفيديو باش نوصل للاخر، باش نوريكم فين نكون راجعه. هنايا كنرجع فيه صافي. هذا هو الموديل اليوم. وفي الرجوع ديك اللعيبة اللي غادي نديرو، ديك الغريزة راه ساهله ان شاء الله تجيكم. انا في الاخر انا دابا رجعت غادي نرجع. وسمحوا لي كنقطع الفيديو باش ما يجيش طويل وتبقاو وتقنطوني. ترى كاين اللي معلمه راه غادي تقنط، واللي تتعلم هي عاودي الفيديو وصافي. كيبغيش يمشي لي دغيا فاش كيكون طويل بزاف، ما تيبغيش يمشي لي وتيمحني، تيبقى ليلة كاملة ولا ليلة ونهار. هنا دابا ها نتوما شوفوا دابا في القنت الاول كنطلع هذيك اللي كنرجع فيها، كنطلع القنت الاول كنحسب 3 على 3 على اليسار ونطلع ب3، كندير ديك غرزه مايلة ها هي، وكندير لها الجنيبات 3 على 3 على اليمين، 3 هابطة ياك. هاد الغريزة هادي ما عقلتش واش درتها في شي فيديو. المهم وكنمشي ب3 على اليسار عاوتاني هاد صافي. كنرجع دابا هادي خدمتها لها هكايا اللي الجهة الفوقانيه كنخدموها في هذيك الاولى في القنت الاول. هنايا الجهة الثانية في القنت الاول نيت، هانت القنت الاول كندير فيه عاوتاني غرزه مايلة. هذه كتجيني هنا من التحت، هي خصكم تعقلوا فيه منين مشيتو باش ترجعوا في نفس البلاصة. هنا كنرجع كديري عاوتاني هاد الغريزة ديال بحال شابو كيجي. المهم هادي وكديري عاوتاني ديك الغرزه اللي جاية هكايا على اليسار صافي. وكنمشيو الفيديو كامل هكايا حتى كنرجعوا حتى الاخر ديال الخدمة ديالنا. دابا ديك تجي بحال شي سليته هكا زوينة، كتجي في زيوفه، كتجي في اي حاجة. هنايا رجعت هادشي غنرجع فيها نكملها، ما غندير فيها والو حتى هذا المثلث الثاني. هانتوما هنايا هذيك الغريزة راه مشينا ورجعنا فيها، ما كنعاودوش نخدموها هذيك التحتانيه. دابا غندير القنت الاول، ها هو القنت الاول كندير فيه ديك الغرزه مايلة صافي. فاش كنكون راجعه هذه الطلعة كندير فيها القنت الاول كندير فيه، فاش كنكون هابطة عاوتاني القنت الاول كنبدا فيه الزواقه ديالي صافي. وغادي نمشي هكا حتى الاخر ديال الخدمة، وغادي نطلع ندور السلسلة عليها كاملة باش تجيني كما في الصورة. انا نقصت الفيديو، المهم راه واضح ان شاء الله يكون واضح، الا ما وضحش غير عليكم تقولوها لي صافي. هنايا القنت دابا غنوريكم القنت كيفاش غديروا له. غادي تطلعي هكايا بهاد السلسلة ديالك حتى كتوصلي للفوق فين غدوري. دابا هنا وصلت لهذا الخدمه. هانتوما كنديرو هكا، كتشوفي كتلقاي بان صافي جيتي مع الحد. دابا خصني ندور. دابا هاد البليصه هادي اللي درت كنرجع فيها، ها نتوما عقلوا، مشيت فيها ورجعت. وهادي القنت كنمشي ونرجع، كيكون عندي ديما جوج، هادي كل حداها كنمشي ونرجع فيهم، وهادي غادي ما غنرجعش فيها، غادي نخدم الخدمة ديالي السلسلة حتى الاخر عاوتاني. والقنات بربعه كندير فيهم هاد الطريقه، كتجيني ديما ديك الغرزه المائلة كنمشي ونرجع فيها. هانتوما صافي انا وصلت للاخر، غادي نرجع دابا غديري القنت. مشيت ورجعت فيها وغندير القنيت هذه عاوتاني غرزه، غنمشي ونرجع فيها صافي، وغادي نكمل حتى الاخر. دابا غادي نمشي كنرجع، ها نتوما هادو كنرجع فيهم فين من الطريق اللي مشيت فيها كنرجع عليها، كنعاود الغراز. ها القنت شوفوا كي غادي ندير، ما غاديش نخدم في هادوك اللي مشيت ورجعت فيهم. هاديك مشيت ورجعت فيها، والاخرى مشيت ورجعت فيها، donc في غادي نخدم، غادي نمشي لهنا نيشان مباشرة. هادو رجعت فيهم هاد الجوج شفتوهم، غادي نمشي نيشان غادي نرجع فيها نخدم اللي ما مخدومينش. ولا قلبتوا المرمى ديالكم راه غادي تلقاو بان راه النيس راه مخدومين. وهذا هو الموديل اللي درنا اليوم. ان شاء الله حتى الفيديو الجاي ندير لكم حاجة اخرى، واللي عندها شي موديل وبغات نديرو لها ما عليها غير تصيفطوا لي ونصايبوا لها ان شاء الله.